ده يا جماعه الدور الجديد بتاعي. النهارده ان شاء الله هتشوفوا من اول عمايل الدور وعلف الدور لغايه لما ناخد منه سمك. الكل يعمل لايك ويعمل اشتراك للقناه. ده فيديو واقعي يا رجال، انا بوريك كل حاجه حصلت معايا من اول عمايل الدور وعلف الدور لغايه لما اخد منه سمك. عشان لو انت عايز تعمل دور في ميه واسعه عرضها 70 متر زي دي، اعرف انه ياخد معاك وقت. لو انت ميتك ضيقه مش هياخد وقت، كل ما الميه تضيق ياخد يعني يحضر اسرع ويشتغل اسرع. ميه توسع اعرف انه هياخد معاك وقت، زي ما خد معايا وقت هياخد معاك وقت. اعمل لايك واشترك في القناه ويلا بينا هوريك من اول عمل الدور وعلفه لغايه لما تشوف سمكه. يلا بينا. هنفتح دور تاني يا رجاله هنا عشان خاطر الدور التاني الواد ابن صاحب الارض خد الخشب رماه في الميه. عرفتوا بقى انا ما بحبش اصطاد في المياه الحره ليه؟ عشان خاطر القرف اللي احنا بنشوفه ده. عشان تصطاد في ميه حره لازم الدور يبقى قدام بيتك عشان تضمن ان محدش يجي يمته. هنفتح الدور هنا جنب واحد كده حبيبي كده بيقعد على الميه عشان يخلي باله منه. كده منظر الدور اهو. هنبدا نفتحه من الاول وجديد. حتى الخشب التاني رماه في الميه. جبت خشب تاني وجبت كرك الغرز وهنفتح دور تاني. يا مسهل يا رب. تابعونا يا رجاله. شايفين يا جماعه خشب قد ايه؟ ده غير الخشب التاني اللي الواد مشاه في الميه. وكروك الغرز اهو والدور اهو. هنفتح الدور ونروقه ونغوطه ونظبطه ونعلفه تاني ونصبر لما يشتغل تاني. الخشب ده يا رجاله هنزل اظبطه واروقه واغوطه واعلفه تاني. شفتوا بقى ان المناطق الحره دي مقرفه في صيدها؟ مش في صيدها، في الخلق اللي ما بتحبش الخير لحد. لكن الصيد سهل مفيش اي مشكله. تابعونا يا رجاله اما نعمل الدور واظبطه وهرجع اوريه لكم. يلا هنقلع وننزل. شايفين يا جماعه الدور بقى عامل ازاي؟ ما شاء الله عليه اهو. هجيب شويه دبش بقى ارميهم هنا كده بحيث لما اجي ارمي المرايه اعرف ارميها. دور 100 100 اهو. غوطته برضو بالكوريك الغرز وظبطته. على الله بقى ما يطلعناش عفريت ويجي يفكه. هزعل جامد قوي لو حد فك الخشب ده. هجيب شويه بقى دبش ارميهم اهو بحيث لما اجي ارمي المرايه اعرف ارميها. وهظبط القعده دي عشان كلها دبش وقرف. القعده مش مريحه. ايه رايكم بقى يا رجاله بقى؟ والله العظيم ساعتين عشان اعمل ده. شايفين ده كده؟ ده الحته دي كانت زي دي كده. كل ده شلته نزلته على وش الدور عشان لما اجي ارش اعرف ارش. شايفين الدور بقى 100 100 اهو. ميه نيل يا رجاله. ربنا يستر بقى محدش يجي يشيل الخشب ده. هنرش الدور اهو وهنقعد نعلف فيه تاني لغايه لما يشتغل. الدور ده يا رجاله مغوطه يعني جنب الشط زي اخر حته. شايفين اخر حته في الخشب؟ نفس العمق هناك هو نفس العمق هنا. انا مغوط الدور ده مخليه 100 100. شايفينه ضلمه ازاي؟ لو انت عايز تعمل دور زي ده بتحط خشب شمال ويمين وتخلي الجناح اللي بتاع الميه اقصر من يعني ده اقصر من ده. كده كده الميه جايه كده، ده كده كده بس عشان دخلت السمك. هنرش الدور مع بعض اهو. غله حصى يا رجاله، غله نشف اهو يا رجاله جنب الشط بره في حضن الخشب كده اهو. اهو يا رجاله في حضن الخشب اهو يا رجاله اهو اهو اهو. هنرمي شويه برضو شويه كده جوه اهو عشان دخلت السمكه. دور جديد فياخد وقت عما يتعود، لكن لما احنا عملناه كده ان شاء الله هيشتغل بدري. لما حكمنا الدور كده هيشتغل بدري ان شاء الله. بقيت الغله كلها اهي غله حصى رجاله عشان تاخد وقت عما تطرى. كده كده السمكه لسه تتعود على الدور فنرمي غله حصى عما الدور يتعود هياخد وقت. كده يا جماعه تمام. ان شاء الله بكره نيجي نعلف ونجرب برضه. يا مسهل وتشتغل. اللايك الجميل والمتابعه وربنا يستر محدش يجي ياخد الدور ده. الواحد زهق. انا ما بحبش الميه النيل عشان كده. الدور لو ما كانش قدام بيتك مش هتعرف تحميه. اللايك. جينا النهارده اهو يا رجاله هنعلف وهنقعد نجرب. احتمال تشتغل معانا. يا مسهل يا رب. هنعلف الدور يا رجاله مع بعض اهو. تاني علفه. شايفين الدور عامل ازاي؟ دور عموله.
الصلاة على النبي. ايه العلفة بتاعتنا جنب الشط خالص اهو. طبعا الخشب ده يا جماعة قافل لغاية تحت عشان اللي ايه الشط ده ما يهلش في الدور. انا مظبطه يعني مروقه. علفة صغيرة، لو كل معانا يبقى احنا معرفناش كتير، ما كلش هنتقل ونمشي. كام حبايه جوه اهو. بس تمام كده. هجيب اي بوصه دلوقتي يا رجاله واحط كام ورد نيل فوق الدور، كام بتاعه ورد نيل من ده اهو فوق الدور عشان الدور يبقى ضلمه. اللايك الجميل ويلا بينا. انا قاعد يا رجاله على الدور ده من العصر لحد الساعه 7 ولسه بيخش معايا بليم صغير. السمك الابيض بتاع الغله لسه ما حضرش على الدور. هنقوم نعلف علفة حلوة كده، وبكرة بعد العصر هنيجي نجرب اشتغل تمام، ما اشتغلش هنقعد لغاية الساعة 7 ونقوم نعلف ونمشي لحد لما الدور يشتغل زي الدور التاني. هياخد غلبة شوية شغل المد كده يا رجالة، لازم تعود السمك على الدور وبعد كده هيشتغل معاك. تابعونا يا رجالة. شايفين يا جماعة عرض المية ده قد ايه؟ مية عاملة ازاي؟ مية كبيرة، مية واسعة قوي. كل ما المية تكبر لما تيجي تحضر دور بتبقى ايه فيها يعني ايه مقرفة شوية، بتاخد وقت مش يوم ولا 2 لغاية لما تعود السمك على الدور وبعد كده تبقى 100 معاك. هنعلف يا رجالة وبكرة نيجي نكمل. شيل بس شوية هما بس كده اهو، بس تمام اوي كده. جيب الغلة، غلة يا رجالة حاصة اهي، واديها يلا. حط حط حط. شوية بقى في الأرضية جوه بقى. حلو الكف ده، كمان كف 100 كده. يلا بكرة نيجي نكمل. حط الورد نيل تاني عشان المراية تضلم، عشان هنا سمك كبير وهنا كمبور وشغل عالي، هنا لازم تديها الأمان. كده 100. دور كنافة اهو ان شاء الله يشتغل. النهاردة يا جماعة تالت يوم معانا الغلة بتاعتنا. هنشيل واحدة ورد نيل اهو ونجيب شوية الغلة. هدي كفين بس عشان هنقعد شوية. ده 1 ده 2 10 حبات كده اهو، وكده تمام التمام. هنقعد بقى ونجرب ان شاء الله تشتغل معانا. انزل مكانك يلا عشان الدور يبقى ضلمه. يلا يا جماعة تابعونا ان شاء الله يبدأ يشتغل معانا النهاردة. من بعد العصر يا رجالة لحد قبل المغرب كل اللي بيخش بليم صغير، لسه البلط الابيض ما دخلش. هنقوم نعلف وبكرة نيجي نجرب. دي تالت علفة. هنفضل ورا الدور ده ان شاء الله لغاية لما يشتغل. نقوم نعلف مع بعض ونقوم نمشي. تابعونا يا رجالة. هنعلف يا رجالة اهو، بس هعلف بقى قدام ورد النيل ده هنا اهو، الحتة ده هنا كده وهنا كده، وهندي كف جوه اهو، كف كده ايه فرشه. بنعرف السمك ان في دور هنا كده. السمك يجي بقى ايه على الفرشه دي وبعد كده يخش على الدور. تمام كده يا رجاله. جيت يا جماعه رابع يوم، علفت اهو وهقعد لغايه اخر النهار. احتمال ربنا ايه يسهلها معانا كده وناخد حاجه. ادعوا لنا يا رجاله. رشش مرايه يا جماعه تحت ورد النيل ده، وكم حبايه كده جوه ونازل بغله. تابعونا يا رجاله. هنعلف يا رجاله لرابع يوم والله يا جماعه. هنشيل ورد النيل ده كله بره وبعد كده نحطه تاني. نجيب الغله بتاعتنا يا رجاله. اعرض المرايه بقى.
من بعد العصر يا رجالة لحد دلوقتي ما خدتش حاجة. بعلف اهو وهنسيبها وهنمشي وبكرة نيجي تاني. المواد دي يا رجالة بتاخد وقت في التحضير، بتاخد وقت، مش من يوم وليلة كده السمكة هتتعود على الدور. لازم السمكة تيجي مرة واتنين وتلاتة، وكل ما تيجي تلاقي في علفة عشان تتعود ان في اكل هنا. كده انا ضلمت الدور اهو، المرايه كده ضلمت. كده تمام يا رجاله. اول غمزه عدله بعد 5 ايام علف. المواد دي يا جماعه بتاخد وقت جامد قوي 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 في العلف. النهارده يا جماعه 5 مره اعلف فيها وما خدتش غير بلمايه كده حلوه كده، واليوم بتاعي خلص. فقلت بقى انزل بقى اخد البلمايه من العياشه وارميها في الميه، ملهاش لازمه يعني، ده بلمايه واحده. وقبل ما ارميها في الميه ب3 دقايق بالظبط والله اقسم بالله الاقي القطه جايه بتقول لي فين رزقي. سبحان الله، محدش عارف رزقه جاي منين. هنزل بقى اجيبها لها وارميها لها تاكلها. سبحان الله، انا كنت والله يا جماعه كنت لسه هرميها في الميه، هي بالميه واحده اللي جبتها. الميه دي يا جماعه بتاخد وقت في التحضير، مش من يوم وليله كده وخلاص. دي اللي جبتها يا جماعه، كنت هرميها في الميه، لقيت المعلمه العسليه ديت بتقول لك فين رزقي. خد يا قطه، يلا قفش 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 يلا. كمان واحده مسنوده يا رجاله، جايه بعد المغرب. طبعا الميه لسه ما اشتغلتش. بالكيسه دي كده 10 كيلو غله، 3 كيس قبل كده ودي الكيسه الرابعه. 10 كيلو غله للدور ده، وكل اللي خدته منه بلمية. هنعرف يا جماعه للمره ال7. انتوا متخيلين؟ 7 مرة أعلف ولسه ما خدناش منه حاجة. هنشيل ورد النيل. أنا بعلف تحت الورد يا رجالة عشان أدي أمان للسمك، وإن شاء الله مش هنسيبه غير لما يشتغل. أهو يا رجالة كده 10 كيلو، كف واحد أهو ماشي. كام حباية جوه وبس، عشان لسه هننزل ونقعد النهارده، هنقعد شويه. احنا بعد العصر اهو رجاله، هنقعد لغايه المغرب. اقفل تاني ورد النيل. انت متخيل؟ كل الايام ده علف ولسه ما خدتش حاجه. لو واحد تاني يومين 3 ومش هيجي لها تاني، يقول لك لا بناقصها خالص. بس ان شاء الله هنفضل ورا الدور ده لحد لما يشتغل. اعملوا لايك بقى للتعب ده بقى، لايك كده ومتابعه. دورنا اهو يا رجاله في ميه عامله ازاي، وان شاء الله وراه لما يشتغل معانا. تابعونا يا رجاله. صلوا على النبي يا رجاله، ما شاء الله. حته برقاوي كده، 2 بليمي وواحده برقاوي. دي يا جماعه برقاوي اللي هي السلطاني، حته عسله ما شاء الله. من الدور بتاعنا يا رجاله. لسه الابيض بتاع الغله ما دخلش، انا عايز الابيض بتاع الغله، الحتت التقيله. تابعونا يا رجاله، ان شاء الله يشتغل ويدي حتت حلوه. شايفين يا جماعه؟ حته رايه اهي من الغل ما شاء الله. الدور بدأ يشتغل يا جماعه بعد 8 ايام علف. خدت 2 بليمي واحده برقاوي وحته رايه اهي ما شاء الله. يا رجاله السمكه دي يا جماعه طعمها جميل قوي قوي قوي. الراي الموديل الاحمر دي اول حته يا رجاله بعد 9 ايام علف. والله كنت عايز اصورها لكم وانا بطلعها، بس خفت لا تضيع. الواحد من كتر ما مشتاق لها ما صدقت قلت اطلعها بره وبعد كده اصور. جيت يا جماعه ما رشتش، انا نزلت على طول. لقيت المعلمه دي كانت واقفه على الدور، خدت وراحت. بحسبها شرايه من الصغيرين اللي هم البليمي. ما شاء الله ربنا كرمني بحته حلوه. اتعب هتلاقي، اتعب هتلاقي. والله العظيم يا جماعه 9 ايام علف
لغايه لما خدنا اول حته محترمه بالغله من الدور بتاعنا يا رجال. بعد 9 ايام علف يا رجال اول حته بالغله. والله يا جماعه بعد 9 ايام علف الدور اللي ورايا ده من يوم ما عملته اول حته بالغله كبيره ما شاء الله. الكل يعمل لايك ويعمل متابعه. اعمل لايك ومتابعه، ده احنا ما صدقنا جبنا سمك ده اهي اول سمك بعد 9 ايام علف. انت عارف يعني ايه؟ تابعونا يا رجال. كركور يا رجاله اهو داخل على الحداف وانا قاعد جنب الدور رامي عود حداف في الميه. جبنا اول كركوره. تابعوني يا رجال. تاني واحد يا رجاله بالصلاه على النبي اهو على الحداف طعم وانا قاعد جنب الدور اهو وشغال حداف بالطعم للكراكير ما شاء الله. خش على اللي بعده خش.